فرونسكي، فرونسكي، بدك تعرف شو الفرق بيني وبين القيصر؟ ما فهمت شو قصدك؟ لما القيصر سمح بالطلاق ما حدا ارتاح، وبس أنا منحته ل3 أشخاص ارتاحوا. لهلأ ما فهمت. أنا كتير مبسوط لأني عملت هالشي، ومتأكد إنه السيد كارينين ما رح يرجع بكلمته. ليش شو اللي قاله كريم؟ كارينين وافق إنه يطلق، فيك تروح لعنده. اشتقت لك كتير. بس ما بعرف شو رح يعمل مع سيرجي. لا تحكي شي، خليكي معي. كارينين ما عطانا حضانة سيرجي. أخذنا بنتنا معنا وسافرنا على أوروبا، ونحن الاثنين لأول مرة حسينا بحرية ما عرفناها من قبل، خصوصاً حرية الحب يلي ما دقناها. تعرف هالحياة الجديدة اللي عايشينها مع بعض حلوة كتير لدرجة أني عم حس بالذنب لأنه مبسوطين هيك. وأنا كمان يا قلبي. كل ما عرفتك كل ما حبيتك أكتر. بترجاك خليك معي. بحبك على قد ما بتحبني وأكتر. ما بدي غيرك بهالدنيا. وأنت جنبي بحس بسعادة كبيرة. بترجاك لا تتركني. أنا حبيبتي أنت مثل النفس بالنسبة إلي، وأكيد رح ضل معك كل العمر. كل الصفات اللي عرفتها فيك من جديد بتخليني أتعلق فيك أكتر يوم عن يوم. يعني بصراحة كل تفاصيلك الصغيرة حاببتها بجنون. أنت شخص غريب، وهالغرابة مجننتني. هاي أول مرة بتتغزلي فيني بهالطريقة، وهيك بلشت خافها. أنا كمان خايفة مثلك وأكتر. كل الوقت عم حس بالخوف، وما عم بتجرأ إني بين لك إني بعرف إني ما بستاهلك فرونسكي. بخاف إذا عرفت هالحكي تبطل تحبني، وما في شي بخاف منه أكتر من إنه تبرد مشاعرك تجاهي. بس اللي ما بتعرفيه إنه حتى أنا بخاف بطل حبك بيوم من الأيام. ما عندي أغلى منك، أنا عايش مشانك. أنت وحبك هن الشغلات اللي بقيانين لي بهالحياة. إذا عم تشكي بمشاعري تجاهك خلينا نتزوج لنشيل هالشكوك من قلبك. بس أنت ما قبلتي بالطلاق، لهيك أنا اللي من حقي إني شك. إذا بتريد اللي عملته خلى كارينين عايش بتعاسة، أنا متأكدة، بس ما بدي استغل هالتعاسة. أنا كمان عم عاني ورح ضل عاني. مشان شو؟
لو سمحت خلص. بعرف إنه الحب بده تضحية كبيرة ليستمر، وأنا ضحيت بكل شي بملكه، وهيك بكون ضحيت باسمي وبابني. أنا يعني أنت ليش ما بدك؟ لأني ظلمته وما بستحق هالسعادة ولا بستحق الحرية. بدي ضل عم معاني، بدي أحس بالعذاب، وخصوصي ببعد ابني عني. إيه تماماً، هذا اللي قالته. أنا خليت كارينين تعيس وما بستحق هالسعادة. أنا لازم ضل عم عاني وحس بالعذاب كل العمر. عندي سؤال. انت عن جد حبيتها؟ حاولت انتحر كرمالها. وبعد ما ماتت رحت على الحرب. لا ابدا، مو هاد قصدي. بتقدر تقوص حالك، بتقدر تطلب الموت بالحرب، بس اللي قصدته هو شي تاني تماما غير هيك. انت عن جد حبيتها؟ سألت حالك هالسؤال من قبل؟ ايه سألت. شو كان جوابك؟ اشتريت غليون من البنت الصينية. شو هالشي العظيم. بابا عمل كتير شغلات مشاني، بس بصراحة ما كانت علاقتنا قوية. حبيت أمي أكتر، حبيتها بشغف. تعرف صار لازم أمشي. عندي شغل كتير. تصبح على خير. كيفه ابنك؟ طمني عنه. ما بقدر أقول إني مبسوط منه، بس ماشي الحال. لازم نحكي عن موضوع بعرف رح يزعلك. صدقني ما رح وفر أي وسيلة بقدر أعملها لخلصك من ذكرياتك الحزينة. وصلتني رسالة منها وهي هون بسان بطرسبورغ، مبارح وصلت. قال بدها تشوف ابنها. توقعت هالشي، وما بظن إنه إلي الحق إني أمنعها هي وسيرجي يشوفوا بعضهم. أنت ما بتشوف الشر بعيون العالم؟ بالعكس، بشوف الشر بكل شي. بس برأيك هالشي عدل؟ صحيح، بس مع هيك كل شيء له حدود. بقدر أفهم العيب، بس ما بقدر أفهم القسوة. ولمين هالقسوة؟ إلك أنت؟ مين فيني عم يقرب على التاني؟ أنا سامحتها، لهيك ما تطلبي مني إني أحرمها من الحب، وخاصة الحب يلي بينه وبين ابنها سيرجي. أنت مفكر إنك مخلص إلها؟ من كل عقلك يعني؟ خلينا نفرض إنك سامحتها عن جد. بالمقابل أنت رح تسبب صدمة نفسية لابنك ولا نسيته؟ ابنك مفكرها ماتت من زمان وعم يصلي لها ويدعي لها، عم يدعي لربه إنه يغفر لها اللي عملته. وإذا خليته يشوفها شو رح يصير فيه بعدين؟ أنا ما فكرت هيك. إذا بدك نصيحتي لا تعمل هيك بهالمسكين، رح تخسره.
مفكرني مو شايفتك كيف عم تعاني وكيف رجع الجرح انفتح؟ وبعدين رح تضل عايش هيك؟ رح تضل انت وابنك بصراع مع اللي صار؟ لو عندها ذرة إنسانية ورحمة بترجع من محل ما أجت. بدي آخذ إذنك أليكسي، رح رجع لها رسالتها. ما عندهم هدف غير إهانتي وإهانة ابني وتعذيبه. مفكريني رح أستسلم بسهولة؟ فشرت عينهم. قريت شو مكتوب؟ هذا اسمه انتقام مني. قال بعد ما أجيت بدهم يحرموني من شوفة ابني بعد كل هالغيبة الطويلة. أنا بترجاكي طولي بالك. يعني هلأ بوضعنا الحالي صعب نعمل شي. وشو صعب بالموضوع؟ حابة تروحي على بيته يعني؟ بجوز ما يخلوكي تفوتي. أنا خايف تكوني عم تفكري هيك. يعني ممكن يقللوا من قيمتك. برأيي إذا حابة تشوفيه لاقيله على الحديقة وشوفيه من بعيد لبعيد. يعني معقول مالك عرفان إنه ما بتكفيني شوفة ابني بعد كل هالوقت من بعيد لبعيد؟ كنت ناطرة هاللحظة من زمان. عندي كتير شغلات قله إياها. بدي بوسه وشمه وضمه لقلبي. هذا ابني ما عم تستوعب؟ لا، والأبشع من كل هذا اللي عم عيشه هو شوفتك قاعد هيك بلا إحساس قدامي. لك أنا شو هالحكي؟ أنا بحبك وهذا معناته إني ما عاد بدي اسمع شي. بحياتك ما رح تفهم مدى معاناتي ولا حتى رح تحس. وبعرف إنه رح يجي وقت وأكرهك من وراء البراد اللي حكيت فيه عن هالموضوع. وهذا اللي مخوفني. لهيك من اليوم ورايح ممنوع تسألني عن أي شي بخص ابني. ممكن تنفذ لي هالطلب؟ ممكن؟
محمد أنت؟ أنا كنت عرفان إنه رح شوفك بهاليوم. كنت عرفان إنك جاية. ليش عم تبكي ماما؟ هي دموع الفرحة. صار لي زمان ما شفتك واشتقت لك كتير. خلص قوم قوم البس ثيابك يا روحي. كيف عم تلبس من دوني؟ كيف؟ يعني ما عاد غسلت بمي باردة. بابا هيك بده. كنت عم تفكر بأمك؟ أنت صدقت إني متت؟ لا ما كنت مصدق. ما كنت مصدق يا عمري. كنت بعرف. ماما حزري شو رحنا واتدحرجنا أنا ونادين اليوم. شو؟ اتدحرجنا من عالتلة. عرفتي كيف؟ ايه عرفت حبيبي. تخيلي أمي صرنا نتشقلب كل الوقت. كتير انبسطنا بهالمشوار. ست أنا رح يوصل. حبيبي أنت أغلى من روحي. ما رح تنساني ما هيك؟ بابا لسه ما إجا. ما تروحي هلأ. حبيب قلبي بترجاك حب أبوك. هو أحسن مني وأنا ظلمته كتير لأبوك. بس تكبر بتفهم. هلأ ما فيني فهمك شي. ما حدا أحسن منك ماما. روح عمين مثل ما قلت لك. نشفيه، اغسليه ونشفيه. ايدي لحظة بس. خلصت. هات المنشار. تفضل دكتور. وهي المراية. ثبتي منيح. Разбудила меня стон в эту темную ночь. Предо мною цыганка стояла, и просила она, чтобы я ей помог. Ушатра ее дочь умирала. Я пошел вслед за ней, хороша и бледна. На лохмотьях цыганка лежала. Из-под шали цветной, из груди моей
только сильно его я любила. За измену его, за неверность ко мне я поручку кинжал в грудь вонзила. شو قال الدكتور؟ قال إنها منيحة كتير وطلب منا نحممها كل شوي، مشان هيك رح نحممها هلأ إذا بتسمحي لنا. كتير بتشبهك مدام. لا، ما بتشبهني أبداً. طالعة بتشبه أبوها بس. طبعا فكرت بنفس الشيء وكنت رح خبرك. وين الكنت؟ حضرته مستضيف الأمير ياشفين. أنا فهمان شو المطلوب بالتحديد. بعرفك أنا كارينينا الأمير ياشفين. ايه منعرف بعض. نحن التقينا السنة الماضية بالسباقات، وهالسنة حضرت السباقات بفيا ديل كورسو بروما. وبعدين سمعت إنك ما بتحب تعيش برا. فيك تقول بعرف كتير شغلات عنك، مع إنه التقينا مرات قليلة. يمكن معك حق، ما بحب سافر لبرا كتير، هون أحلى. صار لازم روح. سمعت إنكن رجعتوا وحبيت مرسلم عليكن واطمن على وضعكن. قديش رح تضلوا بسان بطرسبورغ؟ مالنا مطولين، يعني بأي لحظة ممكن نسافر على قصر عائلة تفرونسكي. قصدكن ما بقى نلتقي؟ نتعشى سوا؟ طيب بفضل عنا على العشاء اليوم، وهيك بتودعوا بعضكم. ايه يعني من بين كل رفقاته بالفوج أليكسي بحبك أكتر شي. وأنا كمان لازم روح. خليك هون، ما في داعي توصلني. تحياتي سيدة كارينينا. وأنا لازم روح على اجتماعي. استنى، بدي حكيك بموضوع. أنت زعلت لأني عزمته على العشاء؟ عملت الشي الصح. أليكسي، تغيرت مشاعرك تجاهي؟ إذا كانت تغيرت أنت لازم تخبرني، المفروض أعرف. شو قلتي؟ شو قصدك أنا؟ وين كنت طول الوقت؟ حسستك صاير عم تتهرب مني. امبارح تعشيت برا وهلأ أنت بالبيت بس مالك معنا، عم تخبي علي وبدك تروح هلأ هيك فجأة وما حدا بيعرف لوين، كأنه ما بدك تحكي. أكيد كنت رح أقلك، ما عم أهرب. قلتلك عندي اجتماع مهم، اجتماع مع أخي بخصوص مسائل مالية. إمتى رح نروح من هون؟ إذا بتحبي منروح الأسبوع الجاي مباشرة. بالأول لازم وقع وراء مع أخي على تقسيم الورثة، وبعدين بفضلك. عن جد لازم روح أنا، لأني تأخرت كتير. معناها يلا امشي، يلا.
سامحني على سؤالي عن علاقتك مع عكلن أكيد بتعرف عن مين عم بحكي. تفضل. بعرف، وأنا بدي خبرك شي بيتعلق بهالموضوع أخي. بعتبر علاقتي مع أنا مثل الزواج تماماً. بتخيل الفكرة واضحة هيك. فودكا ولا نبيت؟ نبيت. وحدة فودكا ووحدة نبيت. ليك أخي، بتمنى تنهي موضوع طلاقه وبعدين منتزوج. ومن هون لوقتها رح أعتبرها مرتي مثل أي زوجة عادية. يا ريت تخبر أمي بهالشي. مثل ما بدك رح خبرها. إذا بقي مجتمعنا رافض فما بيهمني، بس إذا كانوا قرايبيني بدهم يحافظوا على علاقتهم معي فلازم يحافظوا على علاقتهم مع زوجتي كمان. فهمت أخي؟ طيب فهمت، خلصنا بقى. أنت بتعرف إني دائما بحترم آرائك، إذا كان معك حق ولا لا. حتى إذا كنت غلطان هي حياتك وهذا قرارك. بس أمنا عنيدة بخصوص هالموضوع، برأيها إنه أنا هي السبب بمشاكلك بشغلك، فبالنهاية هذا قرارك. وأنت؟ شو وضعك؟ ما بدك تهاجمها؟ بالنسبة إلي ما عندي شي ضد أنا يا أخي، وأنت بتعرف هالشي. عندي أمل كبير إنك رح توقف معي وتساعدني. كل اللي عليك إنك تزور أنا بشكل طبيعي وتستقبلها. ليك أنا كرمالك مستعد إني أعمل المستحيل، بس ما بظن إني بقدر فيدك بهالخصوص. لا تفكر إنه أنا مثلهم، لا أبداً مو هيك. بس ما بدي فوت بالتفاصيل أكتر. بالمختصر خلينا نسمي الأمور بمسمياتها. ليش رافض تستقبلها؟ مو كأنه كلامك متناقض شوي؟ يا أخي فهم، بناتي عم بيكبروا. أنا عايش مشانهم ومشان شغلي كمان. فروض إني رحت لعند أنا، أكيد رح تعرف إني ما رح أقدر استقبلها، أو إنه بدي رتب الأمور بحيث إنها ما تلتقي بالأشخاص اللي رأيهم فيها مختلف، وهون رح تحس بالإهانة وإنها لحالها بهالمعمعة. ما بظن إن أقل من اللي عم تستقبلوه. قصدي النسوان اللي عم يروحوا لعندكم. أليكسي لا تتضايق مني، فهم إنه هذا مو ذنبي أبداً. ماني متضايق منك، بس أنا مجروح ومقهور، واللي بيضايق أكتر إنه علاقتي فيكن عم تنتهي. أليكسي ماشي، ممكن ما تنتهي، ممكن تضعف، ولعلمك ما ممكن يكون الموضوع غير هيك. وأخيراً فرحت وانبسطت بشوفتك. بتخيل صارت سان بطرسبورغ بشعة كتير بالنسبة إلك بعد ما رحت ودرت نص أوروبا، وبقدر أتخيل كمان إنه شهر العسل كان بروما. شو من شان الطلاق؟ زبطت الأمور؟ لا؟ لهلأ ما في طلاق. وين قاعدين هلأ لكان؟ ببيتي. بعرف إنه رح يهاجموني، بس مع هيك رح أجي لعندكن وزوركن. إيه لازم تخبرها لأنا إنه رح أجي زوركن. بظن ما نكون مطولين هون. بتمنى نروح على قصري اليوم قبل بكرة إذا بدك. على قصرك؟ إيه بصراحة أنا كان لازم أتقاسم الورثة مع أخي ورح ننتقل. يعني بدكن تنتقلوا على الريف هيك قصدك؟ إيه عالريف. نحن قررنا نبني حياتنا من أول وجديد. تفضل اقعد. شكراً. قلي إمتى رح تتطلق؟ صارت هالقصص سهلة بهالأيام. لكان شو اللي موقفكن؟ أنا مو متأكدة لهلأ. كيف يعني مو متأكدة؟ ما أنا شايفة إنه هالشي لمصلحتها؟ ما نكون حابين تخلصوا؟ معقول ما أنا متضايقة من وضعكن وعدم استقراركن لهلأ؟
ماني عرفان شو لازم أعمل لحتى خليها تفهم. المجتمع ما رح يقبلكن. إيه بعرف، ما عندي شك بهالشي. المجتمع ما رح يتقبل أنا وما كتير بيهمني، بس رفقاتنا مثلا ولا أهلنا مانن عم يتقبلوا الفكرة. ما رح يتقبلوها. حتى إذا تجاهلت قواعد المجتمع فالناس اللي إلها مكانة رح تدير ظهرها إلكن لحد ما تتزوجوا بشكل رسمي. ليش مضيع حالك هيك؟ حرام اللي أنت عم تقبل فيه أليكسي. فكرت إنه هالشغلات كانت بالماضي بس، وإنه هلأ صارت أسهل من قبل بكتير، لدرجة إنه كان عندي أمل إنهم يتقبلوها. عن جد عم تحكي؟ صدقيني أنا ضايع يا بيتسي وماني عرفان شي وخايف كتير. أليكسي أنت أكيد بتعرف إنه الأبواب رح تكون دائماً مفتوحة قدامك، بس لأنا رح تكون مسكرة. بس الأبواب اللي بتنفتح لإلك رح تكون مسكرة بوشها هي. إمتى رايحين لكان؟ غالباً يوم الجمعة. يا خسارة، معناتها احتمال ما أجي، ما رح نشوف بعض لفترة. مع السلامة. بتمنى أشوفكن عن قريب. بترجاك ما تأخروا موضوع الطلاق أكتر.